ما تخافيش يا ماما، احمد معايا. هتودينا فين؟ بقول لك ايه، ما تخلينيش اندم ان جايباك معايا. اسكت. حاضر. يلا. خطيبك ده، خطيبك ده يا ابني. بس ايه يا رودي، كل ده تاخير. معلش، انت عارف ماما مش بترضى تنزلني غير الواد ده. حصل خير. هنروح فين بقى النهارده؟ باحمد. هنروح العتبه. يلا مع رودي. زي ما قلت لك، هو ايه اللي يعني ايه؟ يعني مش هينفع نكمل مع بعض. طب غوري في داهيه بقى. ماشي يا بيبو، براحتك. انت عايز مني ايه؟ عايز مني ايه؟ مش فاهمه حاجه. انت بتقول ايه؟ انا عايزك تعيشي معايا. عايش معاك ازاي؟ انت جن وانا انسانه. لو ما عشتيش معايا هخلي كل الناس تكرهك وتبعد عنك. انت ايه اللي بتقوله ده؟ انا هعرف ازاي اصرفك.